الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بالسنة إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. بعد أن بين الله تبارك وتعالى الحال التي يكون عليها الظالمون يوم القيامة، قال جل وعلا: وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل. بعد هذه الصورة المزرية البائسة لهؤلاء الظالمين وهم يتحسرون ويتمنون أن يعودوا إلى الحياة الدنيا مرة ثانية، هل إلى مرد من سبيل؟ وتراهم يعرضون عليها على النار خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي إليها يسارقون النظر كذلك للمؤمنين وهم منصرفون إلى جنة الله ورضوانه. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم يوم القيامة. هذه الخسارة الحقيقية، الذين خسروا أنفسهم بأن أوردوها النار وخسروا أهلهم، فمن دخل الجنة فقد انقطعت صلته بهم ومن دخل معهم النار فهو يخسرهم كذلك، لأن أهل النار لا يشفق بعضهم على بعض ولا يبكي بعضهم على بعض، بل كل في همه وغمه عذابه يلعن بعضهم بعضا. قال جل وعلا: ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. ثم قال جل وعلا: وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل. بعد هذا وجه الله تبارك وتعالى نداءه وأمره سبحانه وتعالى إلى العباد فقال: استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله. استجيبوا لربكم، أجيبوا أمر ربكم بما أمركم به من الإيمان والعمل الصالح والسير في صراطه المستقيم من قبل أن يأتي يوم اللي هو يوم القيامة لا مرد له من الله. لا يستطيع أحد أن يرد مجيء هذا اليوم، سيأتي ولا بد، لأنه قضاء الله الحتم الذي لا بد أن يكون. ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. ما لكم أيها الناس من ملجأ، مهرب.
مهرب تهربون إليه وتلجؤون إليه، لا في يعني قنة جبل ولا في غار في الأرض ولا هناك أي مكان. الناس يبعثون يوم القيامة بارزون، يوم هم بارزون يعني لا يخفى على الله منهم شيء. ما أحد في هذا اليوم يخفى على الله تبارك وتعالى، بل هم كلهم بارزون في صعيد واحد، ينفذهم البصر ويسمعهم المتكلم، أي متكلم يسمع منه الجميع والكل ينفذهم البصر، وهم محصورون وقد حفت بهم الملائكة من كل مكان، لا مهرب، ما في مهرب لأحد. ما لكم من ملجأ يومئذ أي تلجؤون إليه، وما لكم من نكير، ممن يعني ينكر ويغير ما عليه أهل الكفر من العذاب في هذا اليوم. لا أحد ينكر على ما هم فيه من العذاب والنكال. وما لكم من نكير فإن أعرضوا، قال جل وعلا فإن أعرضوا عن هذه، عن دعوة الله تبارك وتعالى وأمره هذا بالاستجابة فما أرسلناك عليهم حفيظا. فما أرسلناك أيها النبي عليهم حفيظا، متحفظا على أعمالهم ومسيطرا عليهم وآمرا لهم الأمر الذي كوني قدري لا ينفكون عنه. لا، إن عليك إلا البلاغ، إنما أنت مبلغ فقط. الذي كلفك الله تبارك وتعالى به لهؤلاء للناس كلهم أن تبلغهم رسالة الله تبارك وتعالى، وهي إيصال هذه الرسالة بينة واضحة لا لبس فيها ولا غموض. إن عليك إلا البلاغ. ثم قال جل وعلا وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. حال الإنسان الكافر أنه يعني في حال النعمة وفي حال النقمة حاله في غاية السوء. وإنا إذا أذقنا الإنسان منا من الله تبارك وتعالى رحمة فرح بها وظن أن هذه له وأنها استحقاق وجدارة له، وظن أن هذه كذلك نهاية المطاف ونهاية الأحزان، فرح بهذه النعمة واطمأن لها علما أنها يعني الرحمة في هذه رحمة الله تبارك وتعالى وإنعام الله عز وجل عباده في هذه الدنيا، هذا أمر للاختبار والامتحان، وهو أمر وقتي ليس دائما وليس باقيا. لكن هذا الكافر خلاص يظن أن هذه النعمة هي يعني يفرح بهذه ويركن إليها ويدع ما سواه، يدع الأمر الإلهي والنهي، وينسى أن هناك يوما يقف فيه بين يدي الله تبارك وتعالى. وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. وإن تصبهم سيئة من مرض، من آفة، من غير ذلك، سيئة أي أمر يعني يسوءهم من شرور هذه الدنيا، والله يقول بما قدمت أيديه، فإن الله تبارك وتعالى لا يصيب بالسيئة ابتداء وإنما بالذنوب. لا تقع مصيبة في الأرض إلا بذنب. بما قدمت أيديهم أي من السيئات فإن الإنسان كفور. الإنسان حاله الإنسان كفور، يكفر بالله تبارك وتعالى وييأس ويقنط ويتسخط على ربه وإلهه ومولاه سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء. لله لا لغيره سبحانه وتعالى ملك السماوات والأرض، يملكها الله تبارك وتعالى السماوات والأرض ذاتا فهو خالقها سبحانه وتعالى، ويملكها تصريفا فهو المتصرف فيها سبحانه وتعالى. كل أنواع التصريف، كل أنواع التصريف في السماوات والأرض إنما هي له سبحانه وتعالى شروقا وأفولا لهذه النجوم وخلقا واستقرارا وتحولا، كل هذا بيده سبحانه وتعالى. لله ما في السماوات والأرض يخلق ما يشاء، يخلق من الخلق ما يشاء سبحانه وتعالى. فقد خلق الملائكة من نور، وخلق الجان من مارج من نار، وخلق الإنسان من هذه الطين، وخلق كل دابة من ماء،
خلق ما يشاء سبحانه وتعالى من الملائكة والإنس والجن والحيوان والنبات، وهذه المخلوقات العظيمة التي لا يحصي عدها ولا أشكالها إلا الله تبارك وتعالى. يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، فهذا كذلك من خلقه وعطائه سبحانه وتعالى. يهب لمن يشاء إناثا، فيجعل يعني نصيبه من الذرية الإناث، ويهب لمن يشاء الذكور، وقال أنها هبة لأن هذا عطاء من الله تبارك وتعالى. ويهب لمن يشاء الذكور، قيل قدم الإناث على الذكور هنا لأنهن لعمل الآخرة أفضل. من ابتلي بهذه البنات فأدبهن وأحسن تربيتهن وعلمهن كن له سترا من النار، ولما كن لعمل الآخرة أولى وأفضل قدمنا في هذا بغير الذكور التي قد يفتن بها يعني آباؤها، فإن المال والبنون زينة الحياة الدنيا، قد تكون يعني هذا فتنة له في الدنيا وليس فيها من الأجر والثواب ما في تربية البنات وفي تعليمهن. يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا، فيهب ويرزق بعض عباده سبحانه وتعالى بأن يجعل بعض أولاده ذكران وبعضهن إناثا، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا، ويجعل من يشاء عقيما. يجعل من يشاء من الذكور عقيما لا يولد له، إنه عليم قدير. في هذه يعني التوزيع، في توزيع هبته ورحمته سبحانه وتعالى على خلقه، فهو عليم بخلقه قدير سبحانه وتعالى على ما يشاء. فهذه لحكم يعلمها سبحانه وتعالى، يعطي هذا ويعطي هذا، هذا اختبار وفتنة سبحانه وتعالى، وقد يكون رحمة لهذا وعلى نحو هذا، كما جاء في سورة الكهف ذلك العبد الصالح الذي أخذ الله تبارك وتعالى يعني ولده عن طريق الخضر وأبدله بدلا منها جارية، كما قال ابن عباس، قال فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحمة. قال وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحمة. فهذا قال ابن عباس رضي الله تعالى عنه أنه لما يعني قتل له هذا الغلام أبدله الله تبارك وتعالى عنه بجارية، فكان هذا رحمة له من الله تبارك وتعالى. فإعطاء الذكور وإعطاء الإناث وإعطاء الذكور مع الإناث وجعلوا من يشاء الله تبارك وتعالى عقيم، كل هذا لعلمه بخلقه سبحانه وتعالى ولحكمة يعلمها ولبيان قدرته سبحانه وتعالى على الخلق. هذا من قدرة الله تبارك وتعالى على الخلق، فأصل خلق الذكر والأنثى إنما هو من بيان عظمة الله تبارك وتعالى وقدرته. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فهذا من علمه وقدرته سبحانه وتعالى، ومن توزيع هباته على خلقه حكمة منه وقدرة منه سبحانه وتعالى. هذا يشكر وهذا يصبر وهذا يحتسب هذا الأمر، وهذا يعلم أن هذه قد أصيب بهذا الأمر فهو عقيم لأمر لحكمة يريدها الله تبارك وتعالى. والكل إنما هو خلق الله تبارك وتعالى، الله خلق الخلق كلهم يملكهم ويملك يعني تصريفهم سبحانه وتعالى. ثم بين عطاءه الأكبر سبحانه وتعالى ونعمته الكبرى على عباده، وهو هذا الوحي المنزل منه سبحانه وتعالى. قال وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا، أن يكلمه الله أي وهو في هذه الحياة إلا وحيا منه سبحانه وتعالى، يعني لا يكلمه كفاحا، يرى الله تبارك وتعالى ويراه العبد، يعني العبد يرى الله تبارك وتعالى، وإنما يكلمه الله تبارك وتعالى من خلف حجاب. وما كان لبشر أن يكلمه الله
إلا وحي يكلمه الله حال كون هذا الكلام يعني وحي يوحي به سبحانه وتعالى. والوحي هو في لغة العرب هو الإعلام بطريق خفي، يعني أن يعلمه الله تبارك وتعالى بطريق خفي يعني عن الآخرين، فقد يأتيه كلام الله تبارك وتعالى وحوله الآخرون لا يسمعون هذا الكلام، كما كان النبي صلوات الله وسلامه عليه يوحى إليه وهو بين أصحابه فتأخذه البرحاء ويتفصل جبينه عرقا ويسمع ما يقوله الوحي ومن حوله لا يسمعون، ويكون هذا أشد أنواع الوحي. يقول يأتيني أحيانا مثل صلصلة الجرس وهو أشده عليه، فهو يأتي بصوت قوي مثل صلصلة الجرس يسمعه النبي صلى الله عليه وسلم ولا يسمعه من حوله إلا وحيا أو من وراء حجاب، أو من وراء حجاب فيسمع كلام الله تبارك وتعالى من وراء حجاب. وحي يكون عن طريق الملك، ومن وراء حجاب كذلك يعني يكلمه الله تبارك وتعالى كما كلم الله تبارك وتعالى موسى من وراء حجاب، فإنه سمع كلام الله تبارك وتعالى ولم ير الله جل وعلا، وكما كلم كذلك يعني الرب تبارك وتعالى نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. الأنبياء المكلمون آدم نبي مكلم، وموسى عليه السلام كليم الله، ومحمد بن عبد الله صلوات الله وسلم خاتم الرسل، ومن كلمه الله تبارك وتعالى ورفعه إليه في السماء، عرج به إلى فوق السماء السابعة ليسمع كلام الله تبارك وتعالى، وكان من كلام الله له أن فرض عليه وعلى أمته 50 صلاة في اليوم والليلة، ثم يعني جعلها الله تبارك وتعالى بعد يعني طلب النبي وشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم 5، وقال يا محمد هي 5 في العمل 50 في الأجر ما يبدل القول لدي. فهذا كلام الله تبارك وتعالى الذي سمعه النبي من وراء حجاب على الصحيح، وأنه لم يرى ربه يعني ليلة المعراج بعيني رأسه. وقد سأله أبو ذر رضي الله تعالى عنه قال له يا رسول الله هل رأيت ربك؟ فقال نور أن أراه، يعني يسأله هل في ليلة المعراج رأيت ربك؟ فقال نور أن أراه، أن أراه يعني كيف أراه، يعني وحجابه النور، فهو من وراء حجاب. وقد جاء في هذا الحجاب أن الله تبارك وتعالى احتجب بعظمته سبحانه وتعالى عن خلقه، وقال النبي حجابه النور لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه سبحانه وتعالى، فهو الرب العظيم المحتجب عن خلقه سبحانه وتعالى بحجابه العظيم. إلا وحيا أي يرسل الملك، وأحيانا يكون هذا الملك يتمثل للرسول بشر كصورة البشر فيكلم، كما في حديث سعد بن هشام أنه سأل يعني في حديث عائشة رضي الله تعالى عنها يعني أنه كيف يأتيه الوحي، سأل عائشة كيف يأتيه الوحي، فقال أنها سألت النبي صلى الله عليه وسلم فقال يأتيني أحيانا مثل صلصلة الجرس وهو أشده علي فيفصم عني وقد وعيت ما قال، وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء. أو يرسل رسولا أي لهذا النبي فيوحي أي الرسول بإذنه ما يشاء، كما أرسل جبريل عليه السلام إلى يعني سفيرا منه سبحانه وتعالى إلى الرسل يكلمهم، وكان آخر هؤلاء الرسل والأنبياء نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، يتنزل عليه جبريل بوحي الله تبارك وتعالى صباح مساء، وكان ينزل يعني عليه في كل ليلة من ليالي رمضان فيدارسه القرآن، فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. إنه الله تبارك وتعالى علي على خلقه سبحانه وتعالى، علي على خلقه سبحانه وتعالى، فهو بذاته فوق عرشه مستو على عرشه سبحانه وتعالى، وعرشه سقف هذه المخلوقات جميعا. حكيم يضع كل أمر في نصابه، له العلم التام الذي يضع كل أمر في نصابه. ومن حكمته سبحانه وتعالى يعني علوه على خلقه سبحانه وتعالى واحتجابه بعظمته وكبريائه سبحانه وتعالى يعني على جميع الخلق. وهذه صورة وحيه سبحانه وتعالى لعباده يعني من الرسل والأنبياء.
ثم قال جل وعلا: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمري. كذلك هذا الوحي الذي النازل عليك، وبهذه صور الوحي التي اختارها الله تبارك وتعالى، أوحينا إليك روحا من أمرنا. أوحينا إليك روحا، وهو القرآن. سماه الله تبارك وتعالى روحا، وذلك أنه هو الروح الحقيقي، هو الذي يحيي الله تبارك وتعالى به موات القلوب. إنسان يكون ميت لا يعرف إلهه وخالقه ومولاه، ولا يدري الطريق ولا يعرف أداه في الظلمات، فإذا بهذا القرآن يحييه وينشئه ويريه الطريق إلى الله تبارك وتعالى. أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. أو من كان ميتا بالكفر فأحييناه بالإيمان وجعلنا له نورا، نور الهداية ونور الوحي، يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات، هذا الكافر ليس بخارج منها. وكذلك أوحينا إليك روحا، القرآن من أمرنا، هذا من أمر الله تبارك وتعالى. فهذه أوامر الله تبارك وتعالى، هذه النازلة من الله تبارك وتعالى، روح يحيي الله تبارك وتعالى بها يعني موات القلوب. قال جل وعلا: ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان. النبي لم يكن قال له ما قال الله لنبيه ما كنت تدري، يعني قبل أن ينزل هذا الوحي الإلهي قرآن الله تبارك وتعالى على النبي بهذا الوحي، ما كنت تدري يعني يا محمد ما الكتاب، جنس الكتب، كل الكتب المنزلة من الله تبارك وتعالى لا يعرف، يعني الكتب المنزلة من الله تبارك وتعالى، فقد كان أميا لم يقرأ ولم يكتب ولم يعرف عن أحوال الرسالات السابقة شيئا. ما الكتاب ولا الإيمان، ولا معاني الإيمان بالله تبارك وتعالى واليوم الآخر وما يعني هي صفات الله تبارك وتعالى، فإنه كان غائبا عن كل هذه المعاني، كما قال الله تبارك وتعالى لرسوله: والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. وجدك ضالا عن هذه الحقائق فهداك إلى يعني طريقه، طريق الإيمان. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. جعلنا هذا الوحي الكتاب نور، نور هداية للعالمين ونور توفيق للمؤمنين، نور يستضاء به، فهو يكشف كل الحقائق، يكشف كل الحقائق، الحقائق اللي هي حقائق الدين والهدى، وكذلك يكشف كذلك يعني كل طريق وسبيل المجرمين من الكفر والشرك، فإنه يضيء كل شيء حتى يظهر في ضوئه كل الحقائق، تظهر في ضوء هذا القرآن الكريم. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. نهدي بهذا القرآن هداية توفيق، هداية توفيق إلى الطريق من نشاء، من يختارهم الله تبارك وتعالى ويشاء الله هدايتهم من عبادنا، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. القرآن النازل من الله تبارك وتعالى نور للعالمين، والله تبارك وتعالى يهدي به قلوب المؤمنين، والنبي صلى الله عليه وسلم يهدي إلى صراط المستقيم، يهدي يرشد. فالله تبارك وتعالى أنزل هذا النور للكل، كما قال جل وعلا: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. هدى للناس جميعا، فهو هداية للناس جميعا، وبينات من الهدى والفرقان. ولكن هذا الهدى للناس الله تبارك وتعالى يهدي به ويدخله سبحانه وتعالى في قلوب من شاء من عباده المؤمنين، كما قال في القرآن: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، هداية للمتقين. قال: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. وقال: قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. فهذا القرآن هداية للكل ونور يكشف الله تبارك وتعالى به كل الحقائق، ويهدي الله تبارك وتعالى به المؤمنين إلى الطريق.
وقال لرسوله وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. وإنك لمحمد تهدي، هنا تهدي ليس توفق وإنما ترشد وتبين إلى صراط مستقيم، وذلك أن النبي لا يهدي هداية التوفيق، وإنما هداية التوفيق والتحول من الكفر إلى الإيمان هذا بيد الله تبارك وتعالى وحده. هذا من التصريف الذي ليس لأحد، إنما هو لله تبارك وتعالى، كما قال الله لرسوله إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. فمن أحببت أنت هدايته لا تستطيع أن تهديه، إنما هذا الهدى يعني إنما هو بيد الله تبارك وتعالى. وإنك الخطاب للنبي صلوات الله وسلامه عليه لتهدي ترشد وتبين إلى صراط مستقيم. فالنبي قائم ليرشد الناس ويدعو الناس إلى الدخول في هذا الصراط، وهو يقول أيها الناس هذا صراط الله تبارك وتعالى ادخلوا فيه ولا تعوجوا. وإنك لتهدي إلى صراط، الصراط هو الطريق مستقيم قيم مستقيم على الله تبارك وتعالى. قال الله تبارك وتعالى هذا صراط علي مستقيم، فهو مستقيم من الله تبارك وتعالى إلى جنة الله تبارك وتعالى ورضوانه والفوز بمحبته سبحانه وتعالى من سار فيه. وأما من خرج عنه وتنكب عنه فإنها تؤدي إلى الجحيم. ليس إلا صراط واحد يؤدي إلى جنة الله ورضوانه، والصورة الأخرى كل طريق غير هذا الطريق هو مؤد حتما إلى الهاوية. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. ثم عرف الله تبارك وتعالى هذا الصراط فقال صراط الله، طريق منسوب إلى الله، وذلك أن الله تبارك وتعالى هو الذي أبانه ورسمه وحد حدوده وبين شرائعه ووضع فيه بين فيه كل ما ينبغي المسلم أن يفعله، بدءا من قص الأظافر وخصال الفطرة إلى نهاية بأشرف الأعمال واتيت عبادة الله تبارك وتعالى ومحبته ورضوانه وبيان أسمائه وصفاته والعمل بمقتضى أسمائه وصفاته. كل هذا قد أبانه الله تبارك وتعالى. فالصراط من أوله إلى آخره قد أوضحه الله، هذا صراط الله تبارك وتعالى، هذا صراط الله. النبي يدعو وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. الله الموصوف بأنه الذي له ما في السماوات وما في الأرض، كل هذا الملك في السماوات والأرض كلها له يملكها، يملك رقبتها ذواتها يملكها الله تبارك وتعالى، فهو خالقها، ويملك تصريفها لا يخرج شيئا عن أمره. ثم استوى إلى السماء فقال لها والأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمره إلى يوم القيامة. ما الذي يجب على هذه السماء أن تفعله؟ كل هذا بالدقة قد أوحاه الله تبارك وتعالى يوم خلقه، ما تخرج. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت، وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت، كل هذه المخلوقات سامعة لأمر الله تبارك وتعالى، مطيعة مذعنة له وعابدة له. ألم ترى أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. فهذا الصراط الذي يدعو إليه صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور. ألا اعلموا أيها الخلق أنه إلى الله لا إلى غيره تصير الأمور. في نهاية الأمور كلها ترجع إلى الله تبارك وتعالى، تسلم إلى الله ويسلم له الجميع، ويحكم الله تبارك وتعالى بحكمه في الجميع، فريق في الجنة وفريق في السعير. فالحكم له وحده سبحانه وتعالى، وذلك أن الأمور كلها صائرة إليه وهو الحاكم فيها سبحانه وتعالى. نسأل الله تبارك وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يصرف أمرنا إليه سبحانه وتعالى، وأن يجعلنا من الذين يؤمنون به، وأن يجعل عاقبتنا في هذه الصراط أن نلقاه سبحانه وتعالى ونحن مؤمنون به مذعنون له.
استغفر الله لي ولكم من كل ذنب والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.